إخواني كونوا صادقين جدا، فلقد شوه الكذب كل شيء. في الحديث عن عبد الله بن مسعود أن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: إن الصدق يهدي إلى البر، وإن البر يهدي إلى الجنة، وإن الرجل، انتبه ركز معي، لا يصدق حتى يكون صديقا، ما قال صادقا، قال صديقا، لأن الصديقية أعلى المراتب يوم القيامة. فهل يسرك يا كريم أن تحشر يوم القيامة مع الصديقين أمثال أبو بكر، أو تحشر مع الكذابين أمثال مسيلمة الكذاب؟ لسانك كرمك الله به وأنطقه وحماه بالأسنان، فصنه تسنب. لا تكن ممن ينشر الإشاعات ولا ممن يكثر الكذب في الحديث. امسك لسانك وأبشر بالخير لتكون مع الصديقين وليس مع الكذابين، لأن الكذب يجعل الإنسان يكتب عند الله كذابا.